وين رايحين؟ وين رايحين؟ لا لا، مش رايحين للطليانة بابا، رايحين ل plage اللوح. المياه تاع البحر هنا صافية دمعة، الرمال ديالو ذهبية، نقي ومعمر حوت، و bien sûr فاتح et ses amis هذا واش يشتيو. الجلوس ولا الغطس في هذا المكان راح ينسيك كل حاجة صايرة فيه. L'accès ل plage اللوح راح تكون par bateau من جنان الباي او المسمى واد بقرات بسرايدي. وانتوما ماشيين شاطئ اللوح رايحين تتمتعوا بالمناظر تاع الجبال مليانة غابات خضراء والصخور الكبيرة الملونة اللي تخلص مع زرقة مياه البحر، وطبعا بلا ما ننساو أصوات طيور النورس اللي تملأ المكان. الله يبارك، الله يبارك. كل هذا يخلق إحساس بالراحة والسعادة. وحتى وانتوما خارجين من الشاطئ ما راش تخلص المتعة وانتوما تشاهدوا في تعانق لون الشمس الذهبية مع زرقة المياه. plage اللوح من أجمل الشواطئ اللي زرتها في الجزائر. المكان يستحق الزيارة ويستحق نحافظوا عليه، ما نخليوش الفضلات ديالنا تم. شاطئ راهو معزول وما كاش اللي يجي ينقيه. بلادنا شابة ما نزبلوهاش.